عليكم ومرحبا بكم في أهم درس في ال maths، limite et continuité. علاش قلت أهم درس في ال maths؟ على خاطر ال limite، وقت كي نتعلمو نحسبو limite مثلا x tend vers x zéro de f de x، باهي، وقت اللي باش نتعلموه هذا presque 50% من ال maths وال analyse كل اللي كي يعتمد عليه. باهي، مثال وقت كي باش نحسبو في ال continuité والا ال dérivabilité والا l'asymptote والا branche parabolique ولا tableau de variation، الكل هذا يكون بال limite. باهي، الدرس هذا يتقسم ل deux parties، partie limite و partie ال continuité. باهي، نحن بدينا نحكيو على partie limite، نكملو في partie limite، نكملو نحكيو عليها، بعد كده نحكيو على ال partie نتاع ال continuité. باهي، يتقسموا les fonctions في ال limite، ال fonctions non trigonométriques، ما يكونش فيهم ال cos وال sin وال tangente et cetera. باهي، وفما les fonctions trigonométriques اللي هما فيهم هذا، هذوما les fonctions trigonométriques. باهي، في les fonctions non trigonométriques عندنا des méthodes نخدمو بهم les limites، باش تولي ان شاء الله وين ترى limite تعرف الطريقة كيفاش تخدم ان شاء الله. باهي، ال méthode الاولى، ال méthode الاولى وقت كي تكون عندي limite عادية مفيهاش forme indéterminée. واش نقول لكم شنو هما les formes indéterminées؟ باهي، اش معناها وقت ما يكونش فيها forme indéterminée؟ طول باش نعوضو remplace ال x par x zéro. باهي، وال x zéro هذه مثلا كنقولو ال x zéro trois، فما نوعين، نجم هذه x zéro تعوض بها، وساعات يطلب منك يقول لك x zéro plus وفما x zéro moins، وهذا نشوفو كل كي بال détail. باهي، ال x zéro plus شنو هي؟ ال x zéro plus هي زايدة على 3، مثلا 3,1، هذه تسمى x zéro plus. 3 مش 3، 2,9 هي x zéro moins. باهي، هذه عندنا الطريقة الأولى باش نعوضو طول. باهي، فما طريقة ثانية، ال méthode الثانية وقت كي يكون عندنا polynôme، باش نحسبو polynôme، limite polynôme. باهي، وقت يكون عندنا limite باش نحسبوه. باهي، شنو ال polynôme هو؟ مثلا f de x هي x carré plus 3 x plus 2، هذا يتسمى polynôme. علاش يتسمى polynôme؟ على خاطر يتكتب على سطر برك. وشكون هو ال degré نتاعو قداش؟ ال degré هو اكبر puissance عندي، هذه ال puissance نتاعها 1 مادام فيها شيء 1، وهذه 2، يعني ال degré de f de x de f égale 2. باهي، فما polynôme ات زادا مختلفين، نجم تكون عندي f x، نجم تكون x à la puissance 4 plus x à la puissance 3 plus 2 x carré plus 6. باهي، فهمنا اللي ال degré هو أكبر عدد، أكبر puissance. باهي، هذه ال degré نتاعها قداش؟ ال degré de f égale هاك ال quatre نتاعنا. باهي، هذوما باش نتعلمو نحسبو لهم limite ات نتاعهم في ال plus وال moins l'infini. باهي، ال polynôme، فما fonction اخرى à part ال polynôme تتسمى ال fonction rationnelle، rationnelle. باهي، double n. باهي، ال fonction rationnelle مثلا هذه تكون f de x مثلا هي polynôme على polynôme، exemple تكون x carré plus 2 على x plus 1، هذه تسمى fonction rationnelle، polynôme على polynôme. هذه باش نطلعو كيفاش نطلعو لها ال limite نتاعها. باهي، وصلنا لل méthode 3، méthode 3 باش نشوفو كيفاش نحسبو وقت اللي يكون عندنا forme indéterminée. اللي هما قلنا باش نقولو عليهم zéro sur zéro, forme indéterminée, و l'infini على l'infini, forme indéterminée, وعندنا zéro كي نضربوه في l'infini. باهي، مازالت عندنا وحدة برك، plus l'infini نقصو منها moins l'infini. Remarque، هذه ديما يغلطو فيها، zéro sur l'infini ماهيش forme indéterminée، هذه égale zéro ديما الفوقاني، وهذه l'infini على صفر ماهيش forme indéterminée، هذه l'infini ديما الفوقاني كيما تفاهمنا. باهي، هذا ان شاء الله باش نشوفوه في ال limites العادية. وشنو باش يكون عندنا اخر؟ باهي، وقت كي يكون عندنا racine تكون zéro sur zéro ولا تطلع عندنا واحدة من les formes indéterminées، racine هو هذا. باهي، ووقت اللي ما يكونش عندنا، sans racine، كل وحدة وال méthode نتاعها. وباش نشوفو ان شاء الله les fonctions trigonométriques. باش نشوفو ال notions de base و les formules usuelles، وان شاء الله باش نشوفو كي يبدا عندنا encadrement ولا حاجه. ان شاء الله باش نتعداوها vidéo بال vidéo. ان شاء الله في الاخر باش يكون فما exercice ات. باهي، قعدت عندنا ال partie الاخرى اللي هي ال continuité، اللي هي تتقسم ل deux parties، continue en un point x0 مثلا égal 2. قلك طلعها لي، وهذه نحسبها formule، نطبقوا ال formule نعرفوا est-ce que هي continue en un point ولا لا. ولا هنا continue sur un intervalle I. هذه rédaction، ان شاء الله زوز نشوفهم، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.